السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكل المبدعات اللي بيشرفوني يتفرجوا على الفيديو. إن شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض المفرش الترند. أنا هستخدم هنا خيوط قطن بندورة، انت تقدري تستخدمي أي نوع خيط. المفرش ده مرن جدا، هو مفرش وفي ناس بتعمله كبطانية بمقاسات أكبر. فأنا هنا اشتغلت بخيوط جديدة اسمها بندورة، خيط قطن 100%. كمان تقدري تعمليه بأي خيوط قطنية أو أي خيوط كمان صوف تانية، مش شرط بس خيوط قطن، لان هو اصلا كان اتعمل كبطانية. اتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم وتقولوا لي بتشاهدوني من اي بلد، ولو حابين هتنفذوا المفرش ده هتنفذوه بالوان ايه. تمام. انا هنا يعني عاوزه اقول لكم ان الخيوط كمان اللي هي بيبقى فيها فوليوم او يبقى فيها كثافة كده، زي مثلا كوتون جولد او هيمالايا افريداي، بيدي نتيجة حلوة جدا. يعني انا عملت المفرش بهيمالايا افريداي، بصراحة عجبني قوي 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 بصراحة. مليان كده وحلو، وعملته كمان بكوتون جولد، وهنزل لكم المفارش دي. انا عملت كذا شكل، هتلاقوها ان شاء الله، هتنزل شوفوا الفيديوهات هتلاقوها بامر الله. اول حاجة معايا ابرة 3، ده مناسب لسمك الخيط بتاعي. هعمل عقدة بداية وابتدي اشتغل 4 سلاسل، 1 2 3 4. هقفل بمنزلقة في اول غرزة، هرتفع سلسلة وهبدأ الدايرة اللي تكونتني فيها تكونتني من ال4 سلاسل هشتغل بداخلها 12 عمود. 1 2 3 4. هكمل 12. عملت 12 غرزة عمود، هقفل بمنزلقة في اول غرزة، هرتفع سلسلة وابتدي دلوقتي اشتغل في اول غرزة في مكان ما قفلت عمود. هاخد لفتين على الابرة وهنزل في نفس العمود هنا في نفس المكان اللي اشتغلت فيه اول غرزة. احنا الدايرة السطر التاني بيكون كله تزايد، صح؟ كل غرزة بنشتغل فيها غرزتين، فهنا هشتغل غرزة عمود عادي والغرزة التانية هشتغلها بريد امامي بلفتين. هاخد لفتين على الابرة وادي العمود اهو، هدخل كده بالشكل ده واخد لفة واطلع. معايا 4 حلقات، هطلع من حلقتين في حلقتين في حلقتين. هروح للغرزة اللي بعدها هشتغل عمود، بعدين هاخد لفتين على الابرة وهنزل في نفس المكان في نفس العمود اللي اشتغلت فيه غرزة فوق، اشتغل عمود بلفتين، وهكذا السطر كله. عمود عادي بلفة وعمود بلفتين امامي في نفس الغرزة. ده التزايد بتاعي، وهو ده التزايد اللي هيكمل معايا بقية الشغل. كمل السطر وارجع لكم. وصلت لاخر غرزة بالشكل ده كده، هاخد لفتين، اسفة، هشتغل الغرزة الاولى عمود، وفي نفس العمود هشتغل عمود امامي بالشكل ده كده. هقفل بمنزلقة في اول عمود اشتغلته بالشكل ده وارتفع سلسلة واخد لفة على الابرة وارجع في نفس المكان اشتغل عمود بلفة. الغرزة اللي بعدها هي عمود امامي، فهشتغل عليه عمود عادي وكمان هشتغل عمود امامي بلفتين على نفس الغرزة. ده التزايد بتاعي على مدار السطور اللي جاية كلها. الغرزة دي عمود عادي هشتغل عليها عمود عادي، والغرزة اللي بعديها عمود امامي هشتغل عليها عمود عادي، وهشتغل التزايد بتاعي بدل ما اشتغل عمود كمان في نفس الغرزة، لا هشتغل عمود امامي بلفتين اهو على العمود الامامي بلفتين. تمام. الغرزة اللي بعدها عمود عادي هشتغل عليها عمود، واللي بعدها عمود امامي هشتغل عليها عمود عادي، والتزايد هيكون بعمود امامي في نفس الغرزة. تمام. هكمل السطر بنفس الترتيب وارجع. وصلت بالشكل ده كده لاخر غرزة في السطر. اول غرزة هشتغلها عمود عادي، والتزايد بتاعي الغرزة التانية هيكون عمود عادي وعمود امامي زي ما عملت السطر بالكامل، عمود امامي بلفتين. تمام بالشكل ده كده. هقفل بمنزلقة في اول غرزة عمود، ارتفع سلسلة وارجع تاني في نفس المكان اشتغل عمود بلفة. الغرزة اللي بعدها عمود بلفة. الغرزة
اللي هي فيها التزايد هشتغل غرزة عمود بلفة وغرزة عمود بلفتين امامي، وهو ده التزايد بتاعي. وبس كده، هو ده السطر اللي بكرره على طول. كل غرزة بشتغل عليها غرزة واحدة، ما عدا غرزة العمود الامامي بشتغل عليها غرزتين، اللي هو التزايد بتاع الدايرة بتاعي، غرزة عمود عادي وغرزة عمود امامي بلفتين بالشكل ده كده. ده كده عمود امامي بلفتين هشتغل عليه عمود عادي، وبعدين عمود امامي بلفتين، اللي هو يعتبر التزايد بتاع الغرزة بتاعت الدايرة. بس كده هفضل اكرر كده لحد ما اوصل للمقاس المناسب ليا للمفرش والحجم اللي انا محتاجاه. هو كل غرزة واحدة، ما عدا غرزة العمود الامامي بشتغل فيها عمود امامي بلفتين تزايد والعمود العادي بتاعي لحد ما اوصل للحجم المناسب ليا. تمام. هنا انا كنت وصلت لمقاس متر، هقفل بمنزلقة في اول عمود، وكده خلصت المفرش بتاعي. انا عملت مقاس متر. تمام. هاجي من اي مكان في المفرش، من اي غرزة تانية، اي مكان غرزة تانية، فليكن هنا هنبدأ بقى نعمل الجزء الاخضر بتاعنا. تمام. هجيب اللون الاخضر واعمل عقدة بداية، هسحب الخيط وارتفع سلسلة وارجع تاني في نفس المكان اشتغل غرزة حشو بالشكل. هشتغل 3 سلاسل. تمام. واتخطى غرزتين، 1 2، الغرزة رقم 3 اشتغل فيها حشو، وهكرر على مدار السطر 3 سلاسل، هتخطى غرزتين 1 2، التالتة هشتغل حشو، غرزة 3 سلاسل، اتخطى غرزتين 1 2، التالتة حشو. هكمل السطر بالشكل ده كده. وصلت لنهاية السطر، عملت 3 سلاسل، هقفل بمنزلقة في اول غرزة حشو اشتغلتها، بعد كده هرتفع سلسلة والغرزة في نفس الغرزة اشتغل حشو، بعدين تحت السلاسل اشتغل 3 حشو، 1 2 3، والغرزة التالتة حشو اشتغل عليها حشو. خلصت السطر بالشكل ده كده، هقفل بمنزلقة في اول غرزة حشو اشتغلتها، هرتفع سلسلة وهرجع اشتغل كل غرزة حشو غرزة حشو، هشتغل 10 غرز حشو كده. 1 اول غرزة دي، 1 كده اول غرزة في السطر، 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اشتغلت 10 غرز حشو. تمام. هاجي هنا في الغرزة رقم 11 هشتغل منزلقة وارتفع 8 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8. هتخطى اول سلسلة كارتفاع واروح السلسلة رقم 2، دي كده سلسلة ارتفاع اشتغل فيها. السلسلة رقم 2 اشتغل حشو، السلسلة اللي بعدها نص عمود، اللي بعدها عمود بلفة، السلسلة اللي بعدها عمود بلفتين، وارجع تاني عمود بلفة، نص عمود، حشو بالشكل ده كده. عملت ورقة شجر. انزل اقفل في نفس الغرزة بمنزلقة وارتفع كمان 8 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8. هتخطى اول سلسلة اروح للتانية، ابتدي اشتغل اول غرزة حشو، تاني غرزة نص عمود، تالت غرزة عمود بلفة، الغرزة رقم 4 عمود بلفتين، وارجع اعكس او ارجع انزل بمستوى الغرز، عمود بلفة، نص عمود، حشو، واقفل بمنزلقة في الغرزة اللي بعدها اهو، دي الغرزة التانية،
هقفل فيها بمنزلقة. كده انا عملت شكل ورق الشجر. ارجع بقى اشتغل كمان 10 حشو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. الغرزة رقم 11 هشتغل فيها منزلقة عشان ابدأ اشتغل زي كده الورقتين الشجر بتوعي. تمام. هشتغل منزلقة وارتفع 8 سلاسل واتخطى السلسلة رقم الاولى واروح للسلسلة رقم 2. ابدأ اشتغل بقى ايه الغرز بتاعتي عشان اعمل شكل ورقة الشجر. هبدأ بقى اشتغل الوردة بتاعتي، والصراحة هي سهلة جدا جدا جدا، اسهل مما تتخيلوا. هبدأ اشتغل عدد غرز سلسلة على حسب الحجم اللي انا محتاجاه للوردة بتاعتي. ممكن تزودي وممكن تنقصي زي ما تحبي. انا هنا عملت 16 غرزة سلسلة. تمام. لان الخيط كان رفيع شوية. لو الخيط سميك اعملي 11 غرزة او 12 غرزة. تمام. بتخطى اول سلسلتين بعد الابرة كارتفاع واروح للسلسلة رقم 2. ابدأ اشتغل عمود بلفة وادخل تاني مرتين في نفس المكان واشتغل عمود بلفة. كل سلسلة هتقابلني بشتغل فيها 3 عمود بلفة. بس كده، هو ده غرزة الوردة بتاعتي. كل سلسلة من السلاسل اللي انا اشتغلتها على حسب الحجم اللي انا عاوزاه للوردة بشتغل فيها 3 عمود بلفة في نفس الغرزة في نفس السلسلة. مفيش اسهل ولا ابسط من كده. لما بخلص السطر بالشكل ده كده ببدأ بقى ألف الوردة بتاعتي بالشكل ده. بلفها، هي اصلا بتبقى مبرومة او ملفوفة، انت بس بتديها شكل الوردة والبرمة بتاعتها على حسب ما انت حابة بقى. تبرميها جامد، تبرميها بالراحة، يعني على حسب الشكل او الفوليوم اللي انت عاوزاه للوردة بتاعتك. هاجي هنا ابرة التنظيف بتاعتي وابتدي اثبت الاول شكل الوردة بتاعي اهو. هاخد بس غرزتين كده من تحت عشان شكل الوردة يثبت معايا كده. بالشكل ده اهو كده شكل الوردة بتاعتي ثبت خلاص. هجيب بقى المفرش بتاعي واثبت عليه الوردة دي كده. انتي نضفتي وفي نفس الوقت
ثبتي الوردة بتاعتك، تنضفي وبتثبتي شغلك في نفس الوقت. باجي هنا بين فرعين الشجر دول وابتدي اثبت الوردة بتاعتي كده. هثبت بقى، هعمل الورد على حسب عدد الورد اللي عندي اللي محتاجه المفرش، واثبته بنفس الطريقة، واكون كده خلصت المفرش بتاعي. طبعا انتوا شفتوا صورته في اول الفيديو، كمان في صورة الغلاف. اتمنى ان شاء الله ان هو يكون عجبكم. لو حابين تنفذوه بكل سهولة وبساطة. وما تنسوش بقى لايك وشير وكومنت حلو منكم، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. ولو في اي حاجة حابين تسألوا عنها سيبوها لي تحت في الكومنتات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.